شباك رقم 1 مع كل. شباك عدد 1. انت اللي جاي تشكي بجارك عنده بركون يتكشف عليك. المشكلة مدام اللي جارك بيده شاكي بيك، راهو الراجل مضرور على الاخر، عنده عصفور كنالو معلقه في البركون، شافك يا اخي والله يزفر بصوابعه، اتخلبز. شنو هو الحل باش معناها نلقاو معاه كذا ما عادش يتكشف؟ اقرب لي شوية، هاو باش ينقل جملة ملحومه هكا. مدام سلي عني بيع لاختي. عسلامة أمي مازالت البركة، ربي يفضلها لك، ما رضاء الله إلا برضاء الوالدين. قالوا لي الجماعة أنتم مزروبين، الحاجة لاباس ما؟ خطيبتك فرنساوية تحب تكتب صداقة، هيا فيسع فيسع بطاقة تعريف قبل ما تتوكل مالي. وزارة السياحة كلها شاكية بيك يا حاج، عطيناك رخصة نتاع كشك بنيت فوقها 4 تيقان عملتهم شقق مفروشة ما يجيش. دارك فيها ألمان أكثر من البوندسليغا راهو. كيفاش تقول لي مش ممنوع؟ بي علاش كل ما نجيو نلقاوك تبني بالليل؟ ها مقيد أنت ما تبني كان بالليل. كيفاش؟ البناية ما ينجموا يخدموا كان في الليل مخر. نفهم من كلامك اللي ركب لك ال parterre فهمي الرياحي مالا. شنو الموضوع مرضي؟ كل ما نجيو نداويو عن الناموس تدوخوا نتوما. اي شنو ما عادش نجيو معناها؟ عجبتك السلعة تحبنا نتعداو بزايد معناها. نحي الدخان ممنوع راهو يا حاج. يا خو بخاطرك. قلت لك الكراسي الرخام تاع الحديقة العمومية ما مقلعوهم. وقتاش نركبوا جديد؟ شهر اخر ان شاء الله. برشا شهر. عندك الرخامه نتاع الكوجينه تحب تبدلها وتحب على رخام تالا. تعرفش كيفاش؟ انا مش نبعثك البلاصة كلها رخام ايطاليا. يا منظر مش نبعثك البوشوشه ستور. شباك عدد 1. برافو كل لابيس. ميرسي اميلو، merci beaucoup.